مساء الخير، معاكم دكتور عمرو محمود خليل. أنا استشاري أمراض نساء وتوليد، معايا البورد الأمريكي ودكتوراه في أمراض النساء والولادة. إحنا النهاردة هنتكلم عن موضوع مهم يهم كتير من السيدات الحوامل، وهو حكم الصيام في رمضان وتأثيره على صحة الأم وعلى صحة الجنين. رمضان جانا وفرحنا. احنا لما نيجي نتكلم عن الصيام في رمضان هنقسم السيدات الحوامل لمجموعتين: مجموعة حملها طبيعي وما عندهمش اي مشاكل خلال فترة الحمل ومتابعتهم طبيعية، مجموعة تانية حملهم حرج وبيعانوا من امراض مزمنة او امراض حصلت خلال فترة الحمل، زي ارتفاع ضغط الدم، سكر الحمل، امراض الغدة، امراض المناعة، امراض التجلط، مشاكل المشيمة، نقص المياه حول الجنين، الانيميا، وامراض متعددة اخرى ممكن تصاحب الحمل. استشاري أمراض النساء المتابع هو اللي يقدر يحدد لو حملك طبيعي أم حرج عن طريق تاريخك الصحي والمرضي وتاريخ الولادات والإجهاضات السابقة، وهو اللي يقدر يطمنك على صحة الجنين ووزن الجنين خلال فترة الحمل. لو نفسك تصومي وحملك طبيعي ممكن تصومي بعد مراجعة طبيبك اللي بيراجع تحاليلك وإشاعاتك، وفي نفس الوقت بيحدد لك كمية المية اللي جسمك محتاجها على حسب وزنك وطولك. احنا على الأقل جسمنا بيحتاج 2 لتر مية يوميا، وكمية المية ديت لازم نشربها في الفترة اللي ما بين الفطار والسحور. ضعف شرب السوائل والمية خلال فترة الفطار ممكن يعرض السيدة الحامل للجفاف اللي بيزود من فرص حدوث الولادة المبكرة. والمية مهمة جدا للدورة الدموية في المشيمة، وبتحدد كمية السائل الأمنيوسي حوالين البيبي اللي هو بيحميه وبيساعد على نموه. لازم طبعا أنصح السيدات الحوامل بتقليل شرب المشروبات السكرية اللي هي فيها نسبة كالوريز عالية، لأن دوت طبعا بيزود من وزنهم بطريقة كبيرة جدا خلال فترة الحمل، خصوصا لو احنا استمرينا نشربها طول شهر رمضان. بالنسبة للنظام الغذائي للسيدة الحامل خلال فترة الحمل وخصوصا في رمضان، احنا بنحدده لها من أول الحمل، وبنقول لها الزيادة المناسبة في وزنها على حسب طولها وعلى حسب وزنها ما قبل الحمل، وبنحدد لها كمية السعرات الحرارية اللي هي جسمها محتاجها بطريقة يومية، بحيث ان احنا نضمن ان البيبي ينمو بطريقة جيدة مناسبة. وفي نفس الوقت بنقول لها ان 30-40% من نظامها الغذائي لازم يكون من البروتينات ومنتجات الألبان اللي بتساعد على نمو البيبي، ولازم نتابع نمو البيبي خلال فترة الصيام عشان نضمن ان البيبي ينمو بطريقة سليمة وان وزنه مناسب لعمره. عدم المتابعة وزيادة الوزن عن الزيادة المحددة من أول الحمل بيؤدي إلى حدوث ترهلات البطن، وللأسف كتير من السيدات بتفتكر إن الترهلات بتحصل نتيجة الولادات القيصرية، ولكن الولادة القيصرية مش هي السبب الأساسي لحدوث الترهلات. فيتامينات الحمل والأوميجا والحديد والكالسيوم بتتغير مواعيدهم بعد الفطار على حسب النظام الغذائي لكل سيدة. لو كان حملك حرج أو بتعاني من أي مضاعفات خلال فترة الحمل، الدكتور المتابع هو الوحيد اللي يقدر يحدد لك لو تقدري تصومي ولا لأ. ولازم كل الأدوية بتاعتك وعلاجاتك تتعدل خلال فترة الفطار، بحيث أن ما تتأثرش صحتك وما تحصلش أي مضاعفات. والمتابعة الجيدة خلال فترة الحمل وخلال فترة الصيام بتمنع حدوث العديد من المضاعفات. الرأي الطبي طبعا بيتوافق مع الرأي الشرعي لصيام السيدة الحامل خلال شهر رمضان. أرجو أن أكون أفدتكم. لو عندكم أي أسئلة ممكن تكتبوها في الكومنتات، وإن شاء الله أقدر أجاوب عليها. مشاركتكم في الصفحة والقناة بتساعد إن أنتوا توصل لكم كل الفيديوهات والبوستات الجديدة عن صحة المرأة وأمراض النساء والتوليد وتأخر الحمل. ومشاركتكم الإيجابية بتساعد على توصيل كل المعلومات الطبية الجديدة المتعلقة بصحة المرأة لكل الأشخاص، بحيث إن احنا نقدر نزود من الوعي الصحي. ورمضان كريم، وكل سنة وانتم طيبين، وعاده الله عليكم باليمن والبركات.